بسم الله الرحمن الرحيم. استعاذة بالله من كل شيطان، وبسملة باسم رحيم رحمن، رب عالم خالق بالاكوان، وصلاة وسلاما على النبي العظيم محمد بن عبد الله رفيع المقام سخي البنات. الحمد لله الذي خلق الانسان من علق، ثم من مضغة فانتزم واتسم، ثم اخرجه طفلا فتنفس ونطق، فتبارك الله احسن من خلق واكرم من رزق، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، واذا اراد شيئا فانما يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. واصلي واسلم على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. سلام على بدر ما تم فسلما، فأخفى شع الشمس حين تبسما. ولما بدا رسول الله في ظلام الليل أضيء به الكون بعد إن كان مظلما. فقلت له يا ملك أين دياره؟ فقالوا أرض البكا والزمزم. نلتف بكم سويا حول مائدة القرآن الكريم، آيات بينات من الذكر الحكيم، يتلوها على مسامع حضراتكم فضيلة القارئ الشيخ ولي محمد عبيد. أسأل الله عز وجل له بالتوفيق ولنا ولكم بحسن الاستماع، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. نرفع درجات من نشاء وفوق قال
بسم نرفع فقد سرق أخ له من قبل شيخا كبيرا فخذ أحدنا
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في فلما أبرح الأرض
وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله فلما دخلوا
قد من الله صدق إن كنت ترغب في السعادة والهنا وذهاب همك فاقرأ القرآن، فتلاوة خير عبادة وبه مخاطب ربنا الرحمن، وهو الذي قد أحكمت آياته قهر الجميع بلاغة وبيانا، وهي علاج لكل قلب متعب سئم الحياة ولازم الأحزان، يستمطر الرحماء من رب السماء لسامعه وقارئه الآن في ليلة تكريم هذه الروح الطيبة التي سعدت إلى رب كريم. عشنا سويا في رحاب القرآن الكريم، تلاوة قرآنية مباركة من عند الله تلاها على مسامع حضراتكم فضيلة القارئ الشيخ وليد محمد عبيد، القارئ والمقيم بسرس الليل. حضرة السادة المعزين، أتقدم بخالص الشكر والتقدير لكل من ساهم في هذا العزاء ومن حضر في هذا العزاء، وسعيكم مشكور جميعا.